السلام عليكم، كي دايرين؟ بارك عيدكم، سنة سعيدة وأحلام لذيذة. الناس داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، سنة سعيدة مليئة بالمسرات والأفراح. سنة 2026 الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا طول العمر، قولوا آمين. اليوم انا راني كالعادة كل العمال الاخرين، كل العمال اللي فاتوا راه كنصاوب. اش كنصاوب؟ كنصاوب الحلاوي، ولي كل كنصاوب الحلاوي، نصاوب 3 الشكال، 4 الشكال، 5 الشكال. هاد العام ما صاوبتش داكشي، نقول صاوبت 3 الشكيلات اللي صاوبت، هما صاوبت ديك الحلوة تاع الكريب باش نقولها، والله انت نسيت ديك الحلوة المدوره تاع العيد ميلاد تاع السنة سعيدة كيديروا في bonne année، ديك الحلوة المدوره سميتها نسيت سميتها. انا ملي كنصاوب ديك الحلوة ما كنصاوبهاش مدورة، كنصاوبها مستطيله، وكنصاوبها على شكل كيكة. تندير فيها المقادير ديال الكيكه، ندير فيها البيض، 4 البيضات 3 البيضات، وندير فيها فانيات حمراء وبيضه، وندير فيها شوية اللوز ولا شوية كاوكاو ولا شوية جنجلان ولا شوية شي كندير فيها. وملي كطيب كنجبدها وكنقسمها على جوج، وكنعمرها بالكاوكاو وبالعسل وبال confiture، ونزوقها وندير الطرف الاخر فوق منها ونزوقها تاني، وكتجي بحال حلوة تاع عيد الميلاد ولا حلوة تاع bonne année. كانت تطلع رخيصة وساهله، ماشي ما فيها لا كثرة المقادير لا كثرة الخدمة، لا كندير على الشكل ديال كيكة. كنصايب غا نقول كنصايب غا كيكة، هي كنصاوبها مستطيله وكنقسمها على جوج ولا على 3 ولا على حساب. ايوا هادشي باش نحتفل راس العام. وملي كان نصايب هذيك نصايب ثاني المجماط، نصايب فيه الشكال والنواع، نصايب فيه 3 كيلو ولا 2 كيلو، ندير تاع اللوز وتاع ال pistache وتاع القرقاع وتاع مهم وتاع زرع الكتان وتاع النافع وتاع هاد المكونات اللي كنديرهم في هاد المجماط ما كنديرهمش في هاد المجماط الاخر. كنصرعو ومع ساهل، كنصرعو هو ساهل في المكونات وساهل في التصاويب. المكون كندير تاع اللوز بوحدو وتاع الكاكاو بوحدو تاع زرع كلش. ومن بعد كندير المحنشه، ندير الغريبة، ندير 3 شكيلات ولا 4 شكيلات ديال الحلوة. المحنشه باش كنديرها، قولي هاد المحنشه باش كندير هاد المحنشه، كنديرها لاله محنشه. عرفتوا المحنشه دي كتكون مدورة بحال الطبق، ماشي البسطيله. المحنشه البسطيله غالية واعرة في التصاوب ديالها وكطلع غالية. المحنشه شوية كتطلع ساهله. كندير فيها زرع الكتان، وندير فيها كاوكاو، وندير فيها اللوبيا. نوريكم الطريقة اللي بغيتو ديروا اللوبيا كديروا ليها، وياكم ديروا اللوبيا هكاك خضراء ولا ديروها طحنوها كي دقيق. اللوبيا تشدوها تجيبوها وتدشوها تفرشوها وتحمروها، دوها تجيبوها في المقله ولا في شي فران تتحمر تولي حمراء، وتعسلوها. هلا تخلطيها مع داك الخليط دوك المكونات، تخلطيها مع هذاك الكاوكاو والجنجلان وحبه حلاوة، داكشي اللي عندك، هذاك المكون اللي درته، وعمري الورقة، بدات تعمري وتبرمي وتحط. ما ديريش اللوبيا تحمريها وتحطيها هكاك راه يعرفوها، ولا دشيها وتحطيها كي دشيها وتخلطيها وديري راه يعرفوها. اللوبيا كانت خضرا كدير الوجع، خاصك حتى ديري فيها الطريقة اللي قلت لك انايا. منها. اللوبيا راه مزيانه ومنها اقتصاديه. هادشي الا بغيتي سمعتي شي واحد دار المحنشه، راه دار المحنشه، وراه المحنشه الاغلبية اللي كي نقول لكم الناس المحترفين راه كيديروا فيها. بعدا مني انا دبر روسهم، انا ما غنقولش على الناس. انا بعدا كندير فيها اللوبيا، اغلبيتها كندير فيها اللوبيا، ولا كندير نص نص، نص تاع اللوبيا ونص تاع كاوكا ونص تاع. كتجي شو كتجيبي كيلو تاع اللوبيا، عرفتي شحال يدير لك، شحال محنشه ويخرج ليك، راه بيخرج لك شله. ما شتي كيلو تاع اللوز ولا كيلو تاع كيلو تاع كاوكا، شحال بغيت ديري محنشه راه بيخرج تا يدير لك شحال بغا يدير لك، يدير شي يدير لك غير شوي، حتى وحده ما يكمل. ندير وحده كبيرة انا، وندير وحده moyenne، ندير دوك الصغيورين، دوك الصغيور كيعطيو دوك الصغيورين ثاني. نقول كنوع في الحلاوي، كيقولوا من كل فن طرب، ولا كل فن، بعض كيقول واحد المثل من كل فن طرب، ما عرفت هذاك المثل. كنوع كل نوع، كل حلوة، كل شكل كندير منه نوع. وكندير القريشلات، هادوك بلا ما نهضروا عليهم، هادوك راهم ساهلين. غتخلطي دقيق والزيت والسكر ومع كاس تاع الزيت وكاس تاع زيت تاع العنب ولا جوج كيسان، تخلطيو النافع وتبدا تهزي المقص وتقطعيه النافع، وديري القريشلات. القريشلات راه ساهلين، القريش بالحق كنكثر منهم. ايوا هادشي باش كنحتفل. اما داكشي الاخر تاع اللي كيدير القصاري تاع الطعام وقصاري تاع الرفيسه وقصاري تاع الكسكسو وقصاري تاع هادو تاع هادو، كنخلي داكشي من بعد انايا. داكشي كنخليه تاع نهار الثاني اللي كان لا بغيت نديرو، لا على حسب بغيت نديرو، بغيت نديرو ما نديروش. بغيت نقول لكم ها كيفاش كندوز راس العام، كيفاش كندوز راس العام، كي كندير ليه راس العام راه كندوزو ساهل، ماشي شي راس العام راه كندوزو زعما بشي حوايج لي بساطة، حاجة بسيطة، ماشي انا بغيت نتكلف ونسلف تمشي نجيب الحلوة تاع هذيك المدوره نشريها تاع pâtisserie، كل كيمشي على جهدو، كل كيمشي على مقدارو. كيما الكاجاد قلت لكم يصايب غا كيكة ويعرف كيفاش يصاوبها ويزوقها ويجيب دوك المكونات يشريهم، يجيب اللوز والعسل داكشي اللي كيتباع في تاع الحان تاع الحلوة تاع الكريم يسول عليه ويزوقها نفس التزويقه، واللي يعرف يذوق داكشي تا هو يشد داك هذاك اللي يذوقو بيزو، راه كتجي حلوة la crème. هذيك حلوة ميلفي اللي كيحتفلوا براس العام ولا يحتفلوا به في راس العام، ولا اللي كيحتفلوا بها في عيد الميلاد ولا في المناسبات، راه كتجي بحال ديك الكيكه اللي كتصاوب كتجي بحال عرفتي ليها. خاصك الواحد شوية يخدم الدماغ ديالو ويعرف وينقل. يمشي حدا مثلا في شي حدا شي مول pâtisserie يشوف كي كيصاوبها وكيدير تزوقها ويجي تصايبها وزوق. تا انت ايوا دوزو بخير وسنة سعيدة واحلام لذيذة.